30/12/2019 مواكب كربلاء لا زالت مستمرة بالدعم اللوجستي لأبناء التظاهرات. وهاي أم حسين، قواك الله، شلونكم؟ تعبانة؟ والنعم والنعم. هاي اليوم بنقر، وهاي اختنا الإعلامية ياسمين، قواك الله، تعبانة يقولون. قوة قوة قوة. هاي اليوم بنقر بخيمة أم حسين، وهاي الأبطال اللي جاي تطبخ. 30/12/2019.